تفضلي تقعدي العروسة، تفضلي. مصلحتك انت. ما تمسنيش. بما انه جميع الاطراف حاضرين ومتفاهمين، الشروط راهي متوفرة، العقد راهو حاضر، بقات المفاهمه. مازال ما تفاهمناش على المهر. انا راني طالب 10 ملايين. 20، ومهر العذراء ما يتحسبش، وحلفت باللي نعطيكم الدوبل على الشيء اللي تطلبوه وقليل عليه. مهري 100 فرنك. مهري 100 فرنك وانا اللي نتصرف فيه. هام بنات الاصول الشبعانات، عرفت تربي نسيبي العزيز خليل. وهي سيارتك ما ترجعيهاش. وين سني أستاذ؟ وين سني؟ قول لي وين سني باش. تفضل سيني هنا. صح. مدام تفضلي. تفضلي مدام.